السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اخباركم؟ شلونكم؟ زينين؟ شباب، اكو فقرة صارت بالجهاز، برنامج مسح الصور، يعني تمسح الصور وتكمل. يسوي اكو شباب يعني تسوي تطبيقات بالجهاز وتطلع اكتشاف الصور الموجودة. انت تروح عليه من اول بداية، تروح على التطبيق، هذا التطبيق موجود، تروح على الملفات، تدوس ملفات، نعم، تدوس عليها، شو يطلع لك؟ كل الملفات، تدوس نعم، يطلع لك الملف. تروح على هاي الدقمة تدوسها، ايش راح يطلع عندك؟ راح يطلع عندك ضبط. شوف هاي ضبط، دوسه، ايش راح يطلع عندك؟ اظهار الملفات المخفية، تدوس نعم على اظهار الملفات المخفية، تطلع منين؟ تطلع من هنا. طلعت، كملت، ترجع على الملف نفسيته، تدوس نعم، تطلع على هاي، تدوس نعم، اول وحدة، دوس كل الملفات، راح يطلع لك ها مال الجهاز، دوس نعم، دور بالجهاز، شوف ايش راح يطلع لك. تطلع لك كلمة بالانجليزي، دور، تطلع لك هاي الكلمة، شوفوا ركزوا عليها، هاي الكلمة، تكتب نعم، تروح على اول وحدة تكتب نعم، يطلع لك الصور الماسحن كلهن موجودات يطلعن. اذا تبيع جهازك، اذا تبيع هاي وانت ما تدري يعني، فانك عالم تستغل هاي الفرصة لكشف الصور اللي عندك. واللي شافها هسه خلي هم ينشرها، اكو عالم هم ما تدري خطية. بهاي الطريقة شو تسوي انت؟ شو تسوي؟ تطلع منها، اذا عندك جهاز تبيعه تفرمت الجهاز فرمته كاملة، وما عندك اشكال بعد يصير. هذا الاشكال اللي جاي يصير عندنا وكعالم هاي ما تدري. وانا اشكركم، اخوكم ايهاب حسن العراقي.